الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد بيكل مربيكل دستحبة بكل ما بنكل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مبارك عليكم الشهر شهر رمضان المبارك الله حسد وقول الله يزنك آرا أنا ربي كون لك الله الرازي قريب الله توفيق دوك آرا الله الرازي قريب الله آرا النفسر جهنم آزاد قريب دوك الله آرا وري أنا وري آرا ما بفندر الله رازيوك فزيندر الله كي رازيوك رمضان الشيء رمضان رسول الله صلى الله عليه وسلم بشابش كشيوتو كي الله كان شندر تعلق قائم قريب فريبة الله بليوري الله رازي قريب فريبة الله بليوري سلف صالحين كل رزالة بشابش كشيوتو ونيو كشيويون لكن زند الله كشيويون إن الله عمل قريب الله ونطو يرى سنة أيوة كان نصيحة اليوم أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلها خالصة لوجه الكريم رمضان مجيب بالله حمد لله بالله بود اللي راسه كلها سي الله يزار زيانة التوفيق دي الله يقف القرب الله يبقى الجنكم القرب روزا قيام تلاوة القرآن يكون من اجتهاد قرنا عرورة لازم نمبر نصيحة إذا عاركي رمضان يوم ده هميشة صبح جون ده تريشان دي يوم ده برانيات قجوم هميشة بلا هم قجوم ده نيات قجوم عمل صالح قجوم ده نيات قجوم قنات باسيوم ده يانو نيات قجوم عبد الله ابن الإمام أحمد رحمه الله باف الحصائر خده وباف عارك النصيحة قرونا باف بلا نصيحة ده إنوي الخير فإنك لا تزال بخير يا بني ما نويت الخير وفوت تهودك بلا نيات قريس هميشة بلا نيات قريس تو إزتو بشي بلا نيات قريبي الله يترى يتو بشي كي بلا مجرى كيبو إخواني رمضان ماشيان مدي بلا نيات قرم بس الله ينور توفيق ديبو سودي خنا عذر الحرونة بيار مرحرونة خميك مشواز زيون خنا كسفر زيون يا نور حرن قرينا فرون الله ينور كي أجر ديبو أنت الله بلا نيات قرن الله يعرض ونور بإذن الله عز وجل بلا نيات قرن جديا الله بالكي ديبو بس أجر ديبو قريومو قرينا بالله أجر ديبو أجر ديبو الله سبحانه وتعالى عار دنيا بن نصيحة يدي عار بايبن الكل بافكل بيكون الله نصيحة خاص قول يرى بصر برانيات قرون قناتو بس تاكيون دي الله بليوري عارا والله عمل صالح الحمد لله الله يزارت الدور توفيق دي الدور قوري عارا الدور قوري لكن قناتو بس نفري روزة دجي قرآن مجيد تلاوة دجي رت قيام الليل فجي ذكر دجي خندي لكن من المغرب إلى قبل الفجر إلى قبل السحور والله قلنا ما مشغول خدوم من شكي روزة دوري من شرقي ما مشغول تلفزيون افلام مسلسلات غير مشغول انت الله بده الدنيا بر نصيحه باذن الله عز وجل عرض دي النصيحه ينرسل فريدوي عرر زيبا رمضان با الله الحسين ان شاء الله بشي محبوب بو بشي قبوله باذن الله عز وجل قنات باسيوم اي قنات دارا عرر روزانا شي زرغوي عرر قلبه ناشي زرغوي رسول الله صلى الله عليه وسلم هو يدونه بوت روزا دارك كل روزا دوري بين التوت مغرب تفر روزا دوريبو لكن خنا أجر ناي بوكا تكيد بصر فدر دوك ديده كي الله غنار دينا فرت الله انت الله حديث ما سده اذا كان يوم صومك فليصم سمعك وبصرك توار قلب روزا درفان توار حان روزا درفان توار زبان روزا درفان توار سكر روزا درفان عند الله روزا دجم باذن الله عز وجل دون بالنصيحه يعني قناط باسين باذن الله عز وجل عارف مسلسلات لي مشغول عارف وين كي مسلسلات له مشغول مسرحيات له مشغول وزما جاي إن بكون توكي نيزيو باسيوم عارف زين دوري كديوم نصيحة ديوم بإذن الله عز وجل الله يعرف وزره قبول قرب ديلو التدوى عار الله ونر الله الله يعرف دنيا آخرته ما كيدوك رمضان الوسيلة توفيق دوك عارا ونر عار ما بفهم فزين بيكون تمام مسلمان الله جهنم تكي قريدوك آزاد قريدوك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته